شويه بتاع رز فاضلين من امبارح. صلوا على النبي الاول وازيكم عاملين ايه؟ وانا جايب فيديو قمر زي كده. شويه بتاع فاضوا امبارح رز، فقلت لا لازم اطبخ لهم اعمل عليهم حاجه برضو. امال ايه؟ نمشيها النهارده كمان. دي بقى اللي جايبه من السوق اهوت، الاربعه ب 10 البتنجان ده 4 ب 10. شوف قد ايه. هيقول لا المحشيه يعني مثلا ده اهو. شفتوا؟ لا دي انا جبت دي بايظه، دي تلاقي الراجل حطها لي كده من غير ما خدت بالي. اه اسمر على ابيض على بقى دوت اللي هو المخدد ده اللي بيقولوا عليه ده تحت اهو. اطلعي اهي ده. والله دي الاربعه ب 10 والفلفل بخمسه. جبت اللي انا جايباه نص كيلو اهو عملته. انا جايبه 2 كيلو اصلا ب 10 جنيه، جبت منهم نص كيلو اهو. شوف دي كده حشيش، شفت عسل سكر سام اهو. وادي انا ايه قورتها بصوا كبيره قطعتها على 2. انا بقور كده. مش عامله ازاي عسل ازاي اهي. شوفوا يا نهار بيعملوا كده ايه. مغامرات في اعماق البحار. ايه ده؟ ايه ده يا بنت؟ ده انا بقرا في اورا. شوفوا عامله ازاي. ده تقع في الغسيل بقى. مغامرات في اعماق البحار اهو. دي اسمها. يلا بقى نكمل مع بعض كده التقوير، ونرجع تاني نشوف الخلطه اللي فاضت من امبارح. هقور بقى معاكم بتنجانيه كده صغنونه عشان شوفوا شطارتي. خدها بالراحه كده اهو. شوفوا شاطره في التقوير ازاي. والله العظيم انا ما بحبش اقور ابدا، بس اعمل ايه؟ مين اللي يقوره يعني؟ مين اللي يقوره غير سوسه اهو. ركز يا واد يا عمرو في التصوير يا واد يا عمرو. شاطر يا سوس يا قمر يا لو يا خلاص. ايش البيضه؟ البيضه اهي والسودا اهي اهو. يلا. وبقى اوريكم بقى واحده الفلفل الاول عشان اقفل دلوقتي على ما ايه ما اطولش الفيديو يعني. وانا بعمل معاه هبوريكم الخلطه برضه. بصوا بقى يعني بصوا الفيديو يعني اخرته كده ايه. وفري ودبري بس. مش انا اوريكم المحشي بتاع الفاضي والكلام الفاضي ده، لا وفري ودبري. ولا يا ده عمرو. بصوا الحلاوه. ده انا بقى هعمل كده عشان هصور. كنتش هصور ما كنتش انا عملت الحركه دي بصراحه يعني. ملهاش 30 لازمه يعني. يا اختي عسلي يا اختي. يا اختي ده والله ده انا شايفه. بص اهو اهو اهو. اطلعي ما تكسفين. لا ما تكسفين. بس انا هقفل بقى عشان نروح للمسلسل التركي احنا بقى. خلاص شفت العسل عسل. يلا اعمل كمان واحده بايدكم ولا خلاص؟ تعالى نعمل كمان واحده. خدي دي كده ودي كده ودي كده ودي كده وخرجي دي كده. يلا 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 يا بيض. يلا سلام. نتقابل بقى مع خالة الرز. يلا باي. جود باي. ادي البتنجان هو مغسوله بقى. قورته قمر هو الفلفل اهو. هو مغسوله ماشي. ايه ونحشي مع بعض. بزود الصلصه شويه خضره بقى كده. انا جايبه الخضره كتير بقى ما يهمنيش. ماشي. اقوم بقى ايه اغسله واظبطه ونحشي. النور قطع على فكره. بصوا النور قطع، فانا دلوقتي بعمل في الضلمه. بس الشاشه حلوه يعني الكاميرا حلوه صح كده جميله. مش الضلمه اهي ضلمه. الكاميرا اللي منوره الدنيا. يلا امي يا سمسومه يلا شوف هتعملها ايه. يا رب يعني مش خايف يا عم بتاعت الضلمه كده. يلا اغسل البتنجان بقى كده عشان ايه هعمل ايه. هظبط الدنيا وهحشيه. بس كده يروح الا عسل هيتحشي. ده رز الفايض اهو وابيض. لا مش ابيض ولا تقول ده ابيض مش عارفه ايه ده اهو. ده قمر. الطماطم غاليه. ده رز فايض بمحشي. والله كان محشي كرنب كان جميل. طبعا الحله بتاعت محشي كرنب خلصت. كرنب محطوطه في بتنجان. غسلتها ونضفتها على قد ما اقدر اهو. كانت هتولع. شنو كانت بتسخن شويه محشي فاضلين كانت هتولع الحله. ماله ده وحش ده ابيض ده عارفه. بس حلو بقى. يلا بقى احنا كده ايه نحشي محشينا الممبار القمر ده والجميل القابه. احكي يا بنتي يا شهرزاد يعني. ما انت بتحبيش الكرش خليتيني عقدتي لي كرش قوي بتاعي بقى. لما يلا بقى نكمل محشي. بس كده روح. بسم الله. انا هعمل نص نص لحد نص عشان ايه هي اصلا عايزه نص بس عشان ايه الجيش ده كله يقضي. انا هقفل بقى وارجع بعد ما ايه ما اخلص المحشي كله. يلا روح. خلصنا.
محشينا جميل. العسل القمر. القمر. لو يلا. كمان ايه 10 انواع محشي اهوت في ايه، في حله واحده. الله اكبر الله اعظم. يلا باي. صينيه بنت يا شروق، المحشي بتنجان اسمر مخدد ده، ولفت وحبه خس. شفت بقى كمان، ورز فايت كمان، وفلفل. قلنا انا قلت بقول لفت، دي لفت، ورق لفت وفلفل اهو، وكده 10 انواع محشي في حله واحده. اشوفكم بعد السوا، والسلام عليكم. بسيبكم زي القمر اللي عملت اهو، شفتوا اهي. في ايه رؤيا؟ يلا يلا باي، عشان مش تنسوش تحطوا لك الاشتراك. واسقي بقى القمر بتاعي الجميل. ايوه وعشان عايز عطشان بيزرع بيزرع الارض الزينة. دي شوربه فايده، مفيش لحمه ولا في حاجه يعني. غليتها شويه سخنه بس مش من النص. وش المحشي بتاع القمر نور جه. يا سلام، دخنت الكل يا البكبكه دي بقى اللي شغاله الجميله دي، والله يعتبر اصلا دخل على سوا. لما يكون دخل على سوا القمر وحاجه، شوف الله العظيم القمر قوي. شو دي سخنه مولعه. اسيبه مع نفسه كده يستوي لحد ما ايه، هو كده خلاص هنبطل عليه شويه بس بالطريقه بقى دخانه بقى اهي. وري الجمال والحلاوه دي. شايفين البكبكه؟ اموت انا في البكبكه دي، اموت انا في المحشي الابيض ده، والله بموت فيه. يلا بعد السوا بقى نتقابل بعد السوا خالص. شوفوا المحشي الجمال. سلام. ايه دي ده احنا عايزين ندوق لكم صوابع خاص بقى. قمر كل الستوري كده كل هذه خاص يا ماما. ندوق له حلو. ها خاصة. مبحبش التلفت. مش قوي. الله يا لهوي على رائع. جميل. يلا ونتملى رز حبه. قلت له في عبد رز هنا اتملى رز. يلا باي، اشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة. سلام يا حبايبي. شوفوا الفلفل، والله الفلفل جميل. شوفوا. يلا يلا باي.